ما نبدأ لا تنسون لايك وكل شيء أنا عم أقول لكم في أول فيديو. يلا نبدأ. أوكي يلا نحط كولا هون. يلا خسر كرحنا. اوكي يلا خلصنا الصودا دلوقتي. اوكي ستوب. اوكي اسفة مرة اسفة انه الاشعار. يلا نحط حليب. لو بدكم العب روبوكس اكتبوا لي والله راح العبها، يعني انا اشتقت لها. يب ما عارفة وش اقول. يب وبس. يب اوكي خلص. يلا هذه هنا مش صغير هذا. يا رب او ماي جاد. البيض هذا لا يا رب. اوكي يعني عمرت البيض والخوخ او التفاح وما صورت لكم، اسفة. اوكي يلا كمل. هذا خوخ ولا تفاح؟ يشبه الخوخ او التفاح. انا قلت تفاح، اكتبوا لي وراح نعرف. فيديو سلمان هذا ولا وش؟ لا مو سلام. شوفوا وين حطت. لا يا ربي يكون عم يمزح. تخيل لو كان فيها وقت. لا اصلا ما فيها وقت. يلا نكمل. الحمد لله هذه صغيرة عم تيجي في كل مكان. اوكي خلصت. هذا بيض. لا اوكي والسلام. هذا شوف كم بقي لي. هذا مارس ولا ما ادري. راح امحي هذا البيض وهذه. هذا لا احطهم هنا. البيض دلوقتي هذا الشوكولات. يا ربي ايش هذه الثلاجة؟ البيض كالعادة ما في مشكلة. اوكي وبس هيك كان الفيديو، ما راح نفوز وباي.